مرة بال 2019 انحكمت 4 سنوات بعدني بمركز شرطة، كان واحد يمي وياي بالمركز موقوف، قال: دير بالك لا اخذوك للسجن الاصلاحي، هناك تصير فقير وهذه وما ادري شنو، ترى يستغلونك، خليك شوية وكيح وهذه. قلت له هذا هو، حفظت حكايته. رجع نصحني، خذوني للسجن، طبيت للسجن. انا اخويا ياهو يسحق على فراشي اعيط بيه، يسحق على المخدة. هذا سجن ومزدحم، كل ساعة ملوا من عندي لعبة ارواحهم. قام واحد وجهه مطبر منه ووجهه مشقوق منه وحالته يعني طاق 100,000 موس طاقينه بوجهه، تعبان كلش. المهم طلع، قام هذا المطبر قال: يا اخي والله ملليتنا. هم يحكي هيك، قال: يا اخي والله ملليتنا، شو تقوم؟ قوم للمضارب. شنو المضارب؟ المضارب يفتحون لك ساحة ويفترون عليك منا ومنا، يصير داير وانت وصاحبك تضاربون، ما يخلون شي يمكم. بعدين قبل كل شي يرشون چرچف، يغطونه بالماء، ينقعونه ويشرونه على الحبل، لمن يبس هذا الچرچف انتم دق عرك. زين شو ينشف هذا الچرچف؟ جرب وشاره وينشف. شو ينشف هذا الچرچف؟ انا لا اعرف اطق بوكسي ولا كل شي، ماكو عندي، ما عندي راشدي، ومو ذاك الراشدي هم ما دبر عادل، بس لكن اغمض عيني واعض لساني واهف الراشدي، هاي اللي اقدر لها. خبزته براشدي، خبزني بوكسيين مدري ثلاثة، خبزته براشدي، خبزني هم بوكسيين ما ادري ثلاثة. المهم خويا هذه طولنا، اخذنا لنا بالربع ساعة. قمت لا اسمع، اذاني قامن يونن، انا نعسيت، قمت اتنوع للقاع، ودي اطرح راسي بالقاع وانام. قالوا: لا، تعبتوا واستراحوا. زين انا من اول بوكسي تعبت. قلت لهم: بويا تعبنا، خلينا نقعد. قالوا: لا، ما يصير هاي. صح، هذول يشجعون بها: لا، لا تاخذنا. لا، قلت لهم: عمي ما تقولوا لي ياهو انا في السجن مثلا، ابويا مثلا ياهو انا. هو انا صار لي ساعه تنوعوا لي، انا راشدي واحد احصله من عنده واثنين يروحن بالهواء، مغمض ما ادري بهن وين يروحن. وهم رديت عليه، هاي تلاقفني، لقفني من زيج اخويا، خبزني بكله بخشمي، طفيت. انا هم فرصتي، بس اريد اطيحن. هسه بطلت انا مال اطيح لواحد، انا اللي اريد اطيح. انطفيت خويا، قعدت لقيت متغطي بابيض وواحده عيونها شهل حلوه هيك مدنق عليها، قالت: ها شلونك؟ قلت: معقول انا طبيت الجنه؟ قلت: زين. نوعيت لان انا بالمستشفى. قالت: انت وين؟ عود شويه الاخ دمه خفيف ويريد يتشاقى وهاي. قلت لها: انا بالجنه. قالت: شلون عرفت؟ قلت لها: عرفت من حور العين، حضرتك مطيني حور العين. قالت: جيبوا لي ابره. قالت لك هذا دايخ بعده ويخربط. جابت الابره اخويا، ضربتني، بعد ما دريت، ما ادري ساعه، ساعتين، يوم، والله ما ادري. المهم خذيت لغفه، قعدت، ردت علي: ها السلام عليكم، شلونك، زين؟ قلت لها: لا، ان شاء الله زين. قالت: منو انا؟ انا شويه متنفرز ولعبان اروح وهاي، طفرت عليها، قلت لها: شنو من شنو انت؟ شنو انت؟ انت وين؟ انت شنو؟ انت دكتوره؟ قالت: خطيه، نفسيته تعبانه حيل، جيبوا له ابره. لطشتني بابره ردود، نمت. قعدت، قلت: هاي شلون شغله وياها؟ خلنا شويه اضحك وياها وهاي. لا، اجت حتى ما هم اجت مره ثانيه، قالت: ها شلونك؟ قلت لها: الحمد لله خير. قالت: شلون اليوم، تمام؟ قلت لها: تمام تمام. عمي لو كل الدكاتره مثلك، المريض من يطب المستشفى يطيب، من يشوف هالوجه الحلو هذا، من يشوف الابتسامه. قمت احمد بيها. قالت: يعني اليوم تمام؟ قلت لها: تمام. صاحت حرس: تعال، خير ان شاء الله، شكو؟ اجى الحرس، قالت له: يلا اخذه وروح للسجن، كل شيء ما بي، قاعد يتغزل الاخ، الله لا يوفقك ان شاء الله. قلت له: انا ظل على الابره احسن لي. واخذوني رجعوني للسجن. طبيت شلون طبت عادل امام طبيت: السلام عليكم، شلونكم اخوان؟ الله يفرج عليكم. ذيك الاخلاق الحلوه. قاموا مو يسحقون على فراشي، قاموا يسحقون حتى على راسي. انهض راسي، يقول لي: العفو حجي. يقول لي: حبيبي لا عادي، انت ما تدري متقصد. صرت انا اتعذر له من كثر ما صارت عنده اخلاق.